سلام كبرات تخاتلت اللو تي في خميس أني حكم توسخنا يزعلت زينا حزنا مساخون كنت أنحينا كسب مودة مسانات ونحن مجمرة آر استزينا وحز من أسي تقراينا بحارة مريت تقراي يقصل اللون حولنا تاو سلام هزب عفارن تبي اف سراويت حيل سلام تقراي تخايدو حدش استراتيجي هاجراو دحنة أمريكا بزعبا وطري إتي إيرترا مجلس وصيون كبرات تخاتلت اللو تي في تسمعوا تسنحكم آر استزيناتاتنا يزعلت نيرونا بزرزراتهم وحز من أسي تقراينا بحارة مريت تقراي يقصل كم زلو تفليتو مأسرت من أسياتن چقونا هزبو من زقطعهم چرچرتوت كاب أرمتات هوحاتنا بحارة مريت تقراي وريدو مالو جيجنا تقادا لاي شالكا عفرات خلاهيمانوت كاب أرم عسران أربعتن كوركل التخفل سراويت حدري كاب زتفالالو أهاتات مستواتقوت شعات تقادلتي لو معسران شعاتن حدار كلتشحن عصر شمونتن عامة مريتنا بحارة مريت تقراي بموراد ناب حيل سلام تقراي تبي اف كفل سراويت كوماعيس أدهانا مسعودكم بسلام تتنبير مالو قداماي شالك عفرات خلايمانوت كالاي أشناف أشاله سالساي زنابو حلوف رابعاي تسفاي تقابو حامشاي أشناف أبادي شادشاي أباد بره شابعاي حديث قري شامناي معرق ملكو زبهالي جاقانو بحرانينا بحارة مريت تقراي زورد يوم بتماسسالي دحري حفسان عفناتات مناقسي تقراي نابزي ملكتهم حاول متباس زتحسب بناي شفتا هقدف تأزاز بهوحات فتسامينت كاب ملاء تقراي ناب حارة مريت تقراي استتصنبرو من لشان تقادلتن أبزن سلسة معال تبع علوم نمدحان ناب هزباو سراويت حارة مريت تقراي استتصنبرو بزحات يوم كاب كتماتاتن قطراتن تنبين عسران شومنتن من لشام سملعودكم بزح واقا خفيلهم كسابو عل سلام بريتوريا أب سراويت تقراي نامرحون ناتمرحون استقالسو تقادلتي عسران أربعتن تقادلتنا بجنبار زوبا تنبين تتصنبيرو مالو من أسي رايا قفيف كان أبواد شدشته وحات مدقوان تأزاز شعبيا مورادو تختيلو كاب رايا عسران حمشتن تقادلتم سملعودكم ناب هزباو سراويت حارة مريت تقراي تتصنبيرو كاب كتماتات اندرتان عبد قراتن وقرن دما كساب حجب زي عدقاوي قالسي بسلماو قالسي نت سرعات قجله وحات نمقلاي بزح ناتقالسو مصنحهم زفلت كوينو إذا عريتاو قجله وحات قن بسلماو قالسخ ودق مسبله كاب شعبيا سراويتن سليان اب كتماتات تقراي آتيو بخبت مساريات عاطيقو هزب خم هزب انصارو تسليفو سلزمته اتممارصي ناب عدقاو قالسخ ساغر الله ويلوم كممارصي بمحساب سوسان حمشان تقادلتم سملو ناي كتماتات مرجا مستودب كوينوم نهزب زساقي زلو منمن مخانم كل زدلي مسترحيزم ناب هزباو سراويت حارة مريت تقراي تتصنبير مالو تقلالا دمر أبز قربا معالتات 240 كلتن تقادلتي ناب هزباو سراويت حارة مريت تقراي كمز تتصنبرو ليلو تي في زرخبنا حابريتا يردم بخال زينا دما حونتاو زت سلام هزب عفارن تبي افن سراويت حال سلام تقراين تخايدلو لو معلت أسران شعتن حدار كلتشحن عصر تشمنتن أب كتما أب على عبي مدرخ زته أب منجو هزب منجستن كل العفارن ناي تقرأ حيل سلامن تبي اف قوت زخون مدرخ زته تخايد لهم أبز مدرخ زته كاب عبيت عد مرحت هايمانوت كل العفار زون كلت توكلت ورداتات كتما أب على قطر وردا أب علان وردا واسيمان زتوكلو عبيت عدي منا سيدك نستين أبسترخ بلوز تخايد زات خوينو بتوسخ دما تقارن نبرت ختما أب على توكلتي ترخيبهم يوم كابناي تقرا حيل سلام تبي اف العلوت أمارة رحا جنبار كلته أمارة رحا كفلات سراويتن تجنبار أبسترخ بلو تخايد لهم أبز مدرخ نبر أم حضرت زوباتات دوبوب مبراغن زترخ بخوينهم عوت سمرن زات سلامين يروم وانا أم حداري زون كلته حج محمد علي خمز بالودما حيل سلام تقراي تبي اف ناب هزبي عفار كمت اخلو سلام زدل هزب عفار امين ممصو نحنا ون مس هزبنا خوينا سلام مس زدل حيلي حبراو مرددا بمفتار سلام ملا ايثيوبيان ممصا اب غنكم كوينا زكالنا كله خم نغبر كنرغاغصلكم نفتيلهم حالا فركب هزبن سراويت حيل سلام تقراي تغادالاي تسفاي نغس بوغنو نحنا ناب هزب عفار كنمص خلنا سلام زهرف هزب خمزلو سلنفلط يدحر مبال كم حيل سلام تقراي نملا هزب امرارحن زلع على مسغانا خنقرب ندل خبل غليصوم قصلت سرحتي نتا اب تقراي زلو غجلن هزبنا سلام كليو منغستنت بحيلي منطيلو لوخ عدهالو خوينو سلام هزبتات زرق زلو حيلي بحبار تقاليسنا خنسعور يغبا كبلون حبيرلهم عبيت عدي عفار مرحت هايمانوتن بوغنم سلام زبل شم حسكم ممصاخم
ሓይሊ ሰላም ትግራይ ህዝቢ ዓፋር እውን ሰላም ስለዝደሊ ንቀጻሉን ምሳኻትኩም ኮይና ሰላም ህዝብታት ትግራይን ዓፋርን ውሑስ ኣብ ምግባር ኣብ ጎንኹም ኣለና ኢሎም እዚ ተጀሚሩ ዘሎ መድረኽ ዘተ ህዝብን ሰራዊትን ተጠናኺሩ ክቅጽል ከም ዘለዎ ብምሕባር ክሳብ ታሕቲ ከም ዘውርድዎ እውን ቃልኣትዮም ኣለዉ ላዕለዎት ኣመራርሓ ሰራዊት ናይ ትግራይ ሓይሊ ሰላም ብወገኖም ኣብዚ መጺና ንዝገበርኩምልና ሓልዮት ፍቕሪ ሕውነትን ኣዚና ነመስግን ብምባል ቀጻሊ ውሑስ ሰላም ኩሎም ህዝብታት ንምሕላው ዝከኣለና ኩሉ ከም ንገብር ክንሕብረልኩም ንፈቱ ክብሉ ገሊጾም ኣለዉ ነበር ኣመራርሓ ዞባታት ደቡብ ምብራቕን ብወገኖም ከም ህዝብን መንግስትን ዓፋር ንዝተገብረልና ኩሉ ነገር ነመስግን ድሕር ምባል ውሑስ ሰላም ህዝብታት ትግራይን ዓፋርን ተጠናኺሩ ከም ዝቅጽል ብምሕባር ኣብ ልምዓት ኣብ ዲሞክራሲ ድሕርቲ ኣብ ትግራይ ዘሎ ሓይሊ ምእላዩ ሓቢርና ክንለምዕ ሓቢርና ክንዓቢ ዘለና እምነት ልዑል ኢሎም ሊሎ ቲቪ ከም ዘለና ሓበሬታ ድማ እቲ ዘተ ዕውትን ውጽኢታውን ኮይኑ ተዛዚሙሎም ብኻልእ ዝቅጽል ዜና ድማ ሓድሽ ስትራቴጂ ሃገራዊ ድሕነት ኣሜሪካ ብዛዕባ ወጥሪ ኢትዮ ኤርትራ መግለጹ ጽኢሎም بممحدار بريزيدنت دونالد ترامب زوجة حدش استراتيجي هجراو دحنت أمريكا مس أفريقيا أب التكايد شركة تخلو كينات إتي إرتران مخلاف كم زسرح قليصون اتسالسان سلستن قصات زحاز سند قدام نت أمريكا نزبل متكل ترامب زراغود كوينو أمريكا دليتا انتاي خونا لو دليتا نمركاب انتاي من قدتات لو كمون وصيتاتن مسرحاتن بخمي مس استراتيجي هجراو دحنت جبراو متأساري هلوم نزبل حبراو ردئيت نمفتار زوجين أبز مداي ممحدار ترامب كابتم قدمي زنبرو سرعتات زختل وزنبرو بزتفرالي حدش أسال الفاتات زنت أبارغ سند ركب أمريكان أفريكان أبردية استمركوسة كم زنحب منقاف نابركب نقدن وفرن كم زغير يبره أمريكان تمس أفريكا خط قبرت دلي شركنا الرقعات أقداس بمخانو أبتا أهقور نزلو كويناتن تخلو جيجتاتن نمقلاي كم تسرح يقلز كم أبنت أب سودان نزلو حد أب مونغو ديموكراسياويت ريبابليك كونغون رواندا نزلو جيجت نمفتح زتا كم زكايد يحبر بريزيدنت رواندا بول كاغامن بريزيدنت ديموكراسياويت ريبابليك كونغو فيليكس تشيسي كيدن أب زحالف سومن 4 تحساس بمونغونينت بريزيدنت ترامب أب واشنطن وعل سلام كم زختمو يفلات ترامب أب تأقاتامي نعالمن أفريكان عبي معالتي بمبال كلتين هاجرات كخبرو زقبهم بزح نجارات اللون دحر مبالو أمريكا مسكلتين هاجرات وسنت زخونو معدنات كم زخلا حدست معطوتات زخفت عدلات استبهل اللوس من معات كم زفرمت جليسون بتوسخ أمريكا مس مشاركتها هاجرات كواد بمخان كوينات السودان مفتاح تبقساتات كم زوسدت زفلت كوينو أب مفارقنا يزور حين أب واشنطن عدت زكايد الأول محمد بن سلمان دونالد ترامب أب جيش السودان إدو كأتو بزحاتته مسرت ترامب أب قداي السودان كنسرحنا إلنيريون حدش سند استراتيجي دحنت أمريكا قتسيلو أمونغو إيرتران إثيوبيان كمون سوماليا كل لعن زخيل كوينات نمقلاي كم زسرح قليص لهم لعلواي الأخ بريزيدنت دونالد ترامب أب قدايات أفريقيا مساد بولوس أب أديس أبابا مسك قدامي منستر أبي أحمد كمون مسماو منستر قدايات وصانا شعبية عثمان صالح أب كايرو تراخيبو كم زتزارار بيذكر أب هواهوك أي كوينات أي سلام نلعل عسر عمتات زغط سلازم دنا إيرتران إثيوبيان قدامي منستر أبي أحمد أب كل تشحن 10 شمنتنا بسلطان مسمته نوعل الجرس كم زتكبرو بقت تادحر مقلاصو زمدنا شعبيان بلصقنان قلطف متحواس ارئينيروم بزمن صر كلتيوم اب كل تشحن عسران اب كوينات تግራይ بحبار زوفر ኮይኖም ድሕሪ ውዕል ፕሪቶሪያ ዝምድንኦም ክሕርፍፍ ተራእዩም ቀዳማይ ሚኒስተር አብይ አሕመድ ዝርከቦም ዝተፈላለዩ ላዕለዎትን ማዕከሎትን ሰበስልጣን ኢትዮጵያ ካብ ጥቅምቲ 2023 ኣትሒዞም ብዛዕባ ተጠቃምነት ባሕሪ ሕቶ ካብ ዘልዕሉ ክሕሽክር ዝጸንሐ ዝምድና እዞም ክልተ መራሕቲ ንቃልዕ ክወጽእ ገይርወዮም ክልቲኦም ኣካላት ዘካይድዎ ዘለዉ ናይ ቃላት ምልልስ ናብ ኩናት ተሰጋጊሩ ኣብ ቀርኒ ኣፍሪቃ ካልእ ሓድሽ ግጭት ከይለዓል ድማ ስጋት ፈጢሩ ይርከብ ዝሰነድ ፖሊስ ወጻኢ ጉዳያት ኣሜሪካ ኣብ ልዕሊ ኣፍሪቃ ለውጢ ከም ዝገበረ ዘርኢ ኮይኑ ኣብ ዝሓለፉ እዋናት ኣብ መሃብን ሊበራላዊ ስነ ሓሳብ ኣብ ምዝርጋሕን የተኩር ከም ዝነበረ ይገልጽ ኣሜሪካ ኣብ ክንድኡ ምስ ዝተመርጸ ሃገራት ብምሽራኽ ግጭታት ብምእላይ ንኣሜሪካን ኣፍሪቃን ዝጠቅም ንግዳዊ ዝምድናታት ንምዕባይ ካብ ናይ ወጻኢ ሓገዝ ልዑል ተፈጥራዊ ሃብትን ዕቁር ቁጠባዊ ተኽእሎን ኣፍሪቃ ናብ ወፍርን ዕብየትን ክቕየር ዘለዎ ድልየት ይገልጽ እዩ
እትስተመርጻ ሀገራት ዝብል ሐሳብ ምስትመምሕዳር ጆርጅ ቡሽ መልሕቕ ሀገራት ዝብሎ ዝማሳሰል ኮይኑ መምሕዳር ትራምፕ ንመን ሀገራት ይኽመርጽ ዝርዝር ሓበሬታ ኣይሃበን። ኢትዮጵያ ሓንቲ ካብተን መልሕቕ ሀገራት ዝበሃላ ዝነበረ ሀገራት ኮይና ንዜጋታቱ መዓልታዊ ዝብትን ዘሎ ውልቀ መላኺ ኢሳያስ አፈወርቂ ግን ካብ ነዊሕ እዋናት ሒዙ ንፖሊሲ ጉዳያት ወፃኢ ኣሜሪካ ክቃወም ጸኒሕሎም። ውልቀ መላኺ ኢሳያስ አፈወርቂ ኣብ መወዳእታ ሓምለ ናይዚ ዓመት ኣብ ዝገበሮ ቃለ መሕትት ድማ ኤርትራ ምስ ኣሜሪካ ብፍላይ ድማ ምስቲ ዳግማይ ናብ ስልጣን ዝመፀ ዶናልድ ትራምፕ ሓድሽ ጽምዶ ንምፍጣር መደብ ከም ዘለዎ ገሊጹ ነይሩ። እንተኾነ ግን ጉዳይ ዲፕሎማሲ ኣሜሪካ ብላዕለዎት መሪሕነት ግንባር ህዝባዊ ማዕበል ብርጌድ ንሓመዱ ዝተባሕተ ኮይኑ ይቕጽል ኣሎ። ዲፕሎማትን ፖለቲከኛታትን መራሕቲ ሃገራት ዓለም እውን ነቲ ረጅም ቼንጅ ዝብል ጉዕዞ ግንባር ህዝባዊ ማዕበል ብርጌድ ንሓመዱ ኣቓልቦ ክገብራሉ ማዕጾ ዲፕሎማሲአን ክኸፍታሉን ይረኣያ ኣለዋ። ኣሜሪካ ምስ ኣፍሪካ እትገብሮ ቁጠባዊ ሽርክነት ምስቲ ምምሕዳር ባራክ ኦባማ ቀረብ ጸዓት ንምስፋሕ ናብ ኣፍሪካ ዝገብሮ ጠመተ ዝረሓቐ ከም ዘይኮነ ተንተንቲ ገልጽዮም። ነቲ ብኣጋዋ ዝፍለጥ ምህርትታት ኣፍሪካ ብዘይ ቀረጽ ናብ ዕዳጋ ኣሜሪካ ዝኣትወሉ ስምምዕ ከመሓይሾን ከዕብዮን መደብ ከም ዘሎ ይገልጹ። ተጠቃሚት ናይ ዝውዕል ዝነበረት ኢትዮጵያ ንኹናት ትግራይ ስዒቡ ምህርታ ናብ ኣሜሪካ ካብ ምስዳድ ተኣጊዳን ኣብ ኢንዱስትሪታታ ጽልዋ ከም ዝገበረን ይንገር። እዚ ሰነድ ብተወሳኺ ፕሬዝደንት ትራምፕ ኩናት ግብፅን ኢትዮጵያን ደው ከም ዘበለ ይገልጽ። እዚ መግለጽ እዚ ቅድሚ ሕጂ ኣዘራራቢ ኮይኑ ምንባሩ ኣይርሳዕን። ክቡራት ተኸታተልቲ ቲቪ ናይ ሎም መደብና ኣብዛዚምና ኣለና።